مشاهد أطفال عم تبكي هو أعلى درجات التعبئة العقائدية والأيديولوجية. صحيح المدخل هو موضوع المهدي بالفكر الشيعي، إنما هيدا المدخل فقط، هيدا بس الفوتة. البقية هي تعبئة سياسية وإعلان ولاء للخامنئي وتعداد لأسماء جنرالات إيرانية أو قادة بميليشيات تابعة لإيران مثل قاسم سليماني وعماد مغنية. هول ناس وردت أسماء حرفيا بالنشيد اللي عم نحكي عنه. يعني الموضوع يتجاوز مسألة أنه التنوع والتعدد الثقافي ولبنان ومتنوع. لا حبيبي، هيدا النشيد ترجم إلى كل لغات الدول اللي فيها مكونات شيعية. يخطي الظالمين جون من بیا بیا یارت میشم فرمانده سلام از این نسل غیور جامانده روحی یا مهدی عهدی بندم روزی لازمت بشم عهدی بندم حاج قاسمت بشم. بالخليج العربي، بالمغرب، بالمشرق، بالهند، باكستان، تركيا، وين ما بدك، بأفريقيا، وين ما كان. هذا بيعني انك عم تاخذ مجموعة من الناس تعطيهم هوية جديدة وتقدم لهم صياغة جديدة للتاريخ، ووفق هذا التاريخ تاخذهم على خيارات سياسية. أطفال اليوم جزء منهم هم ميليشيات الغد. أطفال اليوم جزء منهم ميليشيات الغد اللي عم يتربوا اليوم على نشيد سلام يا مهدي. المهدي شيء وخامنئي شيء آخر. جمع اثنين مع بعضهم من خلال نظرية ولاية الفقيه ومن خلال مشروع سياسي وجر الناس بالتعبئة والتحريض لخدمة الأهداف السياسية لولاية الفقيه ولإيران هو الخطير وهو المرفوض وهو المدان، وهو السرطان الحقيقي اللي عم ينتشر بمجتمعاتنا وبدولنا.